الخوت، البارح officiellement تطلقات الخدمة ديال 5G ولا 5G اللي طلقتها اتصالات المغرب مع التغيير ديال الهوية البصرية ديالها كامله. كما قالوا بزاف ديال التحاليل وكما نشروا حتى هما، انها غتماشى مع السرعة ومع التجديد ديال الشبكة ديال الاتصالات ديال المغرب. وهذا الشيء كيعني انه تولي عندك واحد la connexion اللي هي كبيرة بزاف وزعما سريعة بزاف، ماشي كبيرة mais سريعة بزاف بواحد الدرجة اللي غتكون تعاونك الا كنتي انسان كيستعمل ال connexion بطريقة كبيرة في ال daily life، surtout بالنسبة للناس اللي كيخدموا بها. ان كاين بزاف ديال الامور اللي كنشوفوهم حنا في المغرب ما كاينينش في بلدان اخرين، واللي هو téléchargement، طريقه كيفاش كنخدموا، كم الناس اللي كيخدموا en ligne كيفاش كيصيفطوا les fichiers ديالهم، وزيد وزيد وزيد. علاش قلت ما كاينينش في بلدان اخرين؟ لان في بلدان اخرين هادشي راه ممنوع، ممنوع télécharger افلام، ممنوع télécharger les logiciels، ممنوع دير بزاف د الحوايج، كلشي كيخصك تشريه. donc كما كتعرفوا كانت 3G و 4G و 5G. 3G كانت يعني منين دازوا من 3G كانت ضعيفة شيئا ما، وكانت بعض المرات تقدر توصل حتى ميجا، 2 ميجا في بعض البلايص، كما كانت تقدر توصل بعض المرات حتى 10 ميجا، 12 ميجا الا كنتي في شي بلاصة اللي هي vraiment في centre-ville. مازال نعقل كانت كتوصل حتى 26 ميجا في بعض الاماكن في كازا. après منين دازو ل 4G ولات كتوصل بعض المرات حتى 80 على حساب البلاصة. bien sûr البلاصة كتلعب دور كبير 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 بزاف، وهي واحد الحقيقة واللي هي مثلا اتصالات هي ال provider الوحيد اللي كان كيخدم مثلا في ريوس الجبال ولا شي حاجه، ماشي في la connexion mais في الاتصال الهاتفي كان كيخدم، وكان عندهم des réseaux كبار و des réseaux كيوصلوا لواحد القناة اللي يعني مطوحين. اما اورانج كان ديك الساعة ميديتال وانوي vraiment تما كتنسى. وحنا عارفين بالله هذا العام النيت مازال شي دواور vraiment ما وصلهمش هادشي، وهذا العام راه خرجت يعني الناس ديال بوكماز راه خرجوا من اجل ال connexion تكون عندهم حيت ما كايناش. donc شنو غيوقع مور 5G؟ دابا 4G بحال كانت هي و 3G في نفس l'infrastructure، يعني ما بدلوا حتى شي حاجه. 5G لا، 5G خصها يعني infrastructure جديده، des panneaux جداد، وفيها واحد petit problème اللي هو انها ما كتمشيش مدى بعيد. يعني مثلا اذا كان un panneau في واحد الحومه X، فالحومه Y و Z وكذا ممكن ما يوصلهاش. وهذا الشيء بامكانك تشوفه، يعني بامكانك تشوفوا نتايا في ال connexion ديالك اللي عندك la fibre optique ولا عندك la wifi في الدار، فديال surtout ديال الاتصالات حتى ديال provider اخر، كتلقى فيه جوج ديال les wifi، 4G و 5G. 4G تيقدر يوصل للبيوتا، يقدر يمشي معاك يغطي الدار كاملة ياك، وما كي بحال تقول ما كيتبددش لانه عبارة على des ondes، الموجات، ولكن الموجات ما كيتبددوش بالباب، بالزاج، je sais pas، بالشتا ولا شي حاجه، donc كيشد مدى طويل بزاف، يمكن تشوفها في قهاوي وداك الشيء. ولكن 5G ما كيشدش مدى بعيد، مدى قصير، وكيتاثر بكاع هاد الشيء اللي قلت في الاول ما كيتاثرش به 4G كيتاثر به 5G. ما كيشدش مدى بعيد، ما كيكوفريش دار وحده، ما يقدرش يكوفريها كامله. الا مشيتي مثلا غير البيت اخر ولا حمام ولا شي حاجة كتجيك ال connexion ضعيفه. donc هو مجهد حدا بلاصة ديال la connexion، البلاصة فين كاين الموجات ولا الروتور ديالو اللي فهمتيني اللي كيطلق الموجات ديال la connexion. donc هادشي اللي كيعني انه غيولي عندك 5G. حاجة اللي خاص تعرف هو انه ماشي كاع التليفونات فيهم ال 5G. ممكن تليفونك ما يكونش يعني فيه l'option ديال 5G، واخا انت راك كتشد 5G، ولكن هو راه طالعه فيه غير 4G، لانه tout simplement ما فيهش l'option، ماشي من la génération اللي كتشد 5G. ولكن الا طلعت لك 5G، automatiquement عرف بلا راه تليفونك راه كيسوبورتي هاد l'option هادي، وبلا تولي عندك connexion مزيانه. donc هنا غنوليو نهضروا على واحد الحاجة اخرى، هو السرعة ديال الانترنت، l'efficacité ديال سميتو ديال la connexion غتولي زوينه، يعني تولي تخدم مرتاح. وبزاف الناس لاحظوا هذا الشيء، surtout اللي عندهم ال fibre optique ولا اللي ما كانش عندهم fibre optique وبدلوا ال fibre optique، لاحظوا انه ولات عندهم سرعه. وشفنا بلا presque ما شحال هذه 6 mois ولا اكثر كان اتصالات دوبلات la connexion ديالها، اللي كان عنده 50 ميجا ولات عنده 100 ميجا، واللي كانت عنده 100 ميجا ولات عنده 200 ميجا على حسب. ولكن فين كاين المشكل؟ المشكل هو ان les options اللي يوليو دابا يكونوا خصهم يكون شوية مقادين، مع العلم ان احنا عارفين ان هي عندها يعني اش كيسميوها ال monopoly، هي اللي شاده السوق كامل، ولكن خاص vraiment يكونوا اثمنه مناسبة للناس باش يوليو يدخلوا لهذا le côté هذا، ما يبقاوش جالسين عوالين على نجمه 6، باش يوليو اكثر الناس connectés، اكثر الناس يعني. غيخلصوا، ça veut dire الا خلصوا، ça veut dire غيتصوبوا les infrastructures، غادي تكوفراو بعض الاماكن، غادي يوصل la connexion بزاف ديال البلايص اللي مغبرين. وهذا الشيء كيعني ان داك الناس الا consomma la connexion، ça veut dire غيكونسوميو بزاف ديال الامور اخرى، يعني غتسهل عليهم الحياه، ممكن يسوقوا لذاك البلاصة اللي هما فيها، ممكن يبيعوا لك منتجات ديال ذاك المنطقه، surtout الجبال وداك الشيء، ممكن يبينوا ذاك ال côté تما السياحي في ذاك المنطقه. donc خاصنا شوية يكون داك الشيء في المتناول. وهذا الشيء صراحة الله ما كنبغيوش نهضروا في المقارنه، ولكن la compétition ملي ما كتكونش كتلعب واحد الدور كبير انها كطيح السوق. وعلاش؟ لانه مثلا شي نهار الا كنتو زعما الا بغيتو خليو لي في les commentaires واش تبغيو نديروا مقارنة ما بين مثلا provider المغرب و provider هولندا. هولندا دولة فيها 18 مليون بالمهاجرين، يعني السكان ديالها 11 مليون نسمه. توزع راهي غير article البارح قريته في الصباح كان فيه ان 11 مغربي، 11 مليون مغربي ما كيقلبوش على خدمه، يعني ما اصلا ما كيقلبوش على خدمة لان عارفين القضية مزفته، مشيتي تخدم يحرث عليك شي واحد. ما عرفتش صحة الخبر، ما قريته في الصباح. اللي بغيت نقول لكم انه 11 مليون نسمه كاين شي خمسة ديال les providers وكلهم كيعطيو اثمنه واعرين ديال بصح. اخر وحده تشيكيت هو ما عرفتش 4 جيجا في الصبيب، يعني 4 جيجا في الصبيب، يعني فيلم الا بغيتي télécharger télécharger لك، الا كان فيه 4 جيجا غيتيليشارجا في دقيقه، ماشي في دقيقه، في الثانيه، فهمتيني؟ ثانية يدير طق 4 جيجا. donc ب 50 اورو ولا ب 45 اورو ولا شي حاجه. الا بغيتو خليو لي في ال commentaire دير لنا مقارنه، وندير لكم مقارنة ونوريكم les prix ديال ال providers اللي كاينين في هولندا وال providers اللي كاينين في المغرب، والمقارنة مع ان شي كيتخلص بالاورو وشي كيتخلص بالدرهم. والحاجة اسمحوا لي جاتني عطسه، فيا الكحه وغنعطس وعيني غيدمعوا. المهم مشكله، الحمد لله. نرجعوا للموضوع يرحمكم ويصلح بالكم. اللي بغيت نقول هو انه الاخرين كيتخلصوا بالاورو والاخرين كيتخلصوا بالدرهم. يجي واحد اخر يقول لي لا، المغرب عنده شي خصوصيه. خويا راه المغرب فيه 40 نسمه، الا خلصوا كاملين واحد الثمن صغير غندخلوا اكثر من هذوك اللي يخلصوا بالاورو بداك الثمن القليل، لان اصحاب الاورو 11 مليون نسمه ماشي هي 40 مليون نسمه، واش فهمتيني؟ donc والمغربي عنده جوج تليفونات، يعني minimum تلقى عنده جوج تليفونات، جوج كارطات، وهذا الشيء اللي كاين. donc شنو الراي ديالكم؟ اولا قولوا لي في commentaire علاش كتظنوا ان la connexion في المغرب غالية بزاف. ثاني حاجه، واش هاد ال 5G غتعاون الناس انهم يوليو connectés اكثر وتعاون الناس انهم ينضموا للشبكه ويتحسبوا معنا ولا لا؟ هادشي اللي كاين. تهلاو فراسكم، تشوفوا ان شاء الله فيديو واحد اخر. bien sûr ما تنساوش دعم اخوتنا في غزة والسودان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى على سيدنا محمد، صلى على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله.